ثاني الحلقة مالتي وقعت بالمرق مال الفاصوليه. وين؟ مرقة الفاصوليا، واذا ما لقيت الحلقة ما تطلقني استاذي. بس جدر الفاصوليا؟ ايه. يا انت مو المدير. هسه اذا ارقعك بجدر التبسي احد يلومني؟ شو اسوي؟ قول لي شو اسوي؟ استاذي، المشكلة شنو؟ احنا وزعنا مرق على الزباين، يعني هسه انا المحبس مالتي ما اعرف بيها ما صار. بس لا زبوني يغص بالمحبس ويموت وابتلي. حليها فدوى حليها. زبائن الكرام. حلني هسه وقت غنى. اسكت. زبائن الكرام، مطعمنا يرحب بكم، واحنا مسويين مسابقة فريدة من نوعها. احنا خلينا محبس ذهب بالجدر مال فاصوليا، وزعنا لكم كل واحد معون ثمن فاصوليا، من يجد المحبس في معون الفاصوليا مالته الى جائزة ثمينه، ثلاث وجبات طعام مجانا وشيش كباب فريد من نوعه. الشيش كباب يتكون من وصله معلاق، وصله دجاج، وصله تكه. بلشوا دوروا دوروا. لقيت. لقى لقى. لبس مال كابسه. اكلبس مال كابس. انا لقيت مفتاح. هذا مفتاح بيتنا. مفتاح بيتكم بالفاصوليا، ابوك وين عاد؟ اذا المفتاح لها ابوي اكيد ماكو. عمو لقيتي؟ وانت ايش لقيتي؟ لك. وانت ايش لقيت؟ در نفيس، هذا جراج مو مطعم. ولك شو اسوي؟ استاذ، شلون ما تروح تطلقني؟ لك بابا انا زين خابر البيت، اخاف ما اسيب البيت اللعبة. استاذ، نسيت اقول لك. شكو؟ موبايل وقع بالتبسي. زبائننا الكرام، راح نسوي مسابقة فريدة من نوعها، خلينا موبايل بجدر التبسي، راح نوزع لكم تبسي، من يجد الموبايل يسلبه هذا الغبي وانت مطرود.